السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخواني في الله، اخواتي في الله، نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في الساعة اللي غادي تشوفوا هذا الفيديو، بالليل ولا بالنهار. نتمنى لكم الخير ان شاء الله، ونتمنى لكم الصحة والعافية. خوتي اللي عنده فلفلة ومطيشة وبطاطا، نتشاركوا واحد الغديوة تكون سهلة وخفيفة وديال المعاكيس كيف كيقولوا، اقتصادية. انا غادي نشارك معكم. غنعمل الزيت سخون، هيا نديرو بقيله ديال الزيت سخون. غادي تسخن عندي هنايا. منين كندير الاكل عندي في هاد الطاسه هذه هذوك القشور اللي كيشيطوا لي ديال المطيشه. منين كنقي مطيشه وداكشي كاع القشور اللي كيشيطوا لي هانتوما كتشوفوا، كنخشيهم هنايا في الفريغو. اي مره كنعمل شي حاجه كيشيطوا لي هذوك القشور كنعملهم هنايا، كنديرهم في الثلاجه. دابا انا غادي نشللهم، نحيد منهم الثلج، وغادي نديرهم في المقله. غادي ندير بهم كيتشوب. غادي نزيد لهم واحد الحبه، عندي هنا واحد الحبه شويه طيبه، غادي نزيد عليهم. وهانتوما معايا. خوتي دابا الزيت كيف كتعرفوا ملي كتسخن الزيت مزيان حتى كتسخن مليح، عاد كنعملوا البطاطا. باش حيت شي مرات كيدير الانسان الزيت هكذا غير شويه وكاينه البطاطا كتعجن البطاطا. كاين بزاف ديال البنات هكذا ولا الاطفال الشباب اللي يلاه بادين كيديروا غير الزيت يلاه كتسخن شويه وكاينه البطاطا كتعجن. الاحسن نخليو الزيت حتى تسخن مليح، نقدروا نجربوا واحد البطاطا ونشوفوا الا سخنات الزيت مليح كنديروا بطاطا ديالي. تبارك الله، راه كاينين الناس اللي كيطيبوه احسن واحسن. دابا غسلت الفلفله، غادي نثقبها بالموس وغادي نقليها. وهانتوما شاهدوا معايا. وبغيت نقول لشي وحدات هذوك روتين يومي ما تبقاوش تصوروا لنا هذوك الروتينات، راه حشومه عيب وعار. راه كاينين بزاف ديال الاخوان والاخوات اللي الله يكون في العون كيترزقوا الله، كيعملوا فيديوهات، كيعملوا روتينات، ولكن باحترام وباداب. الله يجازيكم بالخير. نوصل لكم هذا الميساج لهذوك النساء اللي كيبينوا روتين فاضح وعريان وكيبينوا الاجسام ديالهم باش يربحوا واحد القدر من المال. هذاك راه كيولي حال المال حرام، حشومه وعيب وعار. كنتمنى يوصل هذا الميساج للروتين يومي اللي كيعملوا روتين فاضح. خوتي خواتاتي، بعد ما تلقات هذيك دوك القشور ديال المطيشه، هانتوما القشور ديال المطيشه، اي حاجه اللي كتشد كنعملها في واحد البلاستيكه ولا شي طاسه بحال هكذا وكنعملها في الثلاجه. دابا غادي نعملها هنايا في المقله ولا في شي كاسرونه فين ما حبيتو نتومايا. غندير انا هنايا في كاسرونه، هانتوما كتشوفوا هي نباتة بحال هكذا ما كنلوحهاش كنخليها. دابا غادي نعملهم يطيبوا وغادي نزيد عليهم هاد الحبه هذه نقطعها، وغادي ندير معاهم واحد الفصوص ديال الثوم وغادي نديرهم كيطيبوا مع شويه الزيت. غادي نسمهم شويه بشويه ديال التحميره وشويه مليحه. هانتوما انا غادي نعمل هنايا، غادي نشعل البوطه
وهذه كانت فيها مطيشه خويتها منين خوات، غسلتها مزيان وخليتها كتقطر ونشفتها مليح وعملت فيها الملحه. مع دائما كندير شي قرعه كتهرس، كندير شي حاجه كتهرس، وانايا ندير دابا هذه نشوف واش غادي تعاود نتهنى من المشاكل ديال الملحه. دابا درت فيها الملحه. فكره الا عندكم شي حاجه ديال المطيشه بحال هكا ديري فيها الملحه بلا ما تبقاي واحله مع الملحه فين غادي تعمليها. هانتوما مليحه. المهم فكره صافي. وغادي نشف الفلفله ديالنا. هانتوما غادي نشفها باش ما تطرقش علينا منين كتقلى، واللي بغى يديرها في الفران يقليها يديرها. فكره فين ما حبيتو. حتى البطاطا اللي بغى يديرها يديرها غير شويه يدهنها بالشتاء ديال الاكل ويدهنها بالبويته ويديرها في الفران. نتوما لكم الاختيار. هانتوما معايا خوتي. انا دابا القليه الاولى هي عملت هاد المقله. هانتوما تفاعلوا معايا اش غادي نعمل. في المقله غادي نكمل نقلي البطاطا. عندي هنايا جوج فصوص ديال الثوم. غادي نعمل مايونيزا. وغادي نعمل واحد الكاس ديال الحليب. الحليب يكون شويه بارد باش كطلع معكم مايونيزا باش تطلع مليح. يكون الحليب بارد. الا بغيتو ديروا كاس كبير كديروا. انا درت كاس صغير. وكندير شويه ديال الملحه، كاس بالملح وشويه. وكناخذ الزيت وكنعمل الزيت. هذا الزيت مائده. كندير 2 كيسان ديال زيت المائده. 2 كيسان. اي كاس عبرتي ديال الحليب كتعبر به الزيت هكذا باش كيطلع مايونيزا ولا اليولي كيفاش كنقولوا لكم هنا. اللي عنده مطيشه يعمل بزاف، اللي بغى يدير بزاف يدير ويحتفظ بها صلصه. نقص عليها العافيه باش تطيب مزيان باش ما تحرقلناش. انا دابا غادي نطحنها وغادي نرجع.
اخوتي ها حنايا كنبغي نحيد هاد البطاطا نكملها. نتوما معايا، نتوما كتقلى البطاطا مزيان. دابا غادي نعمل الفليفلات. غادي نعمل الفلفله طيب. هي بعد ما تمسحات ونسحتها وردوا البال راه كطيب الفلفله. انا كنغطيها شي مرات باش ما تطيبش عليا. احسن تغطى باش ما تطيبش. غادي نغطيها باش ما تطيبش. نتوما كتعرفوا كطيب نغطيها. الا عندكم شي غلاقه ولا عندكم، انا ما عنديش هاد المقله، ما عندهاش غلاقه ديالها، ندير لها غير هذيك المقله. وانتم معايا غادي نطحن هذيك المطيشه وغادي نرجع معكم. هانتوما خوتي بعد ما كتولي هذيك الصلصه المطيشه بحال هكذا على هذا الشكل، انا درت فيها شويه ديال الزعفران عود وشويه ديال السكينجبير وواحد المعلقه ديال التحميره، وحتى طابت على هذا الشكل. انا دابا غادي نطحنها وانتم تشوفوا كيفاش. خوتي خواتاتي دابا طحنت المطيشه. هذيك لاصوص هي مطحونه، غادي نصفيها. غادي نصفيها باش تحيد الا كان شي جليفات ولا شي حاجه غادي تصفى. وعملت معاها واحد معلقه ديال السكر. ملي كنت كنطحن درت معلقه ديال السكر كبيره. انا غادي نصفيها ونرجع معكم باش ما نطولش الفيديو. ها نتوما خوتي دابا منين بعد ما طحنتها وصفيتها ها هي تصفات. شوفوا حيدت كاع دوك القشور والزريعه وداكشي كامل، ما زدت لها لا ما لا حتى شي حاجه. راه شفتوا كيفاش. دابا انايا هنايا رجعتها للعافيه شويه، وهي رجعتها للعافيه شويه. الا شفتها حامضه ولا شي حاجه كنزيدها شويه السكر. الا جات حامضه، الا جاتكم، انا درت فيها معلقه ديال السكر لهاد شويه هذا. اللي بغى يدير كتر كتجي احسن. كيتشو ديال الدار كيجي احسن من الكيتشو ديال الزنقه طبيعي. وجربوه غادي ان شاء الله يجيكم مزيان. وانا غادي نقي هاد الفلفله وغادي نرجع معكم. خوتي دابا انا رجعت معكم من بعد ما طابت البطاطا والفلفله. ها هما هي. نقيت الفلفله حيت لها الزريعه والجلده كيف كتعرفوا. وغادي نديرها هنايا فوق البطاطا. درت شويه د الزيت ماشي بزاف، غير واحد شويه تحت في المقله. كلشي طايب. هانتوما وعندي هنايا شويه ديال الشوريسو غادي نقطعوه وغادي نقليه وغادي نضيفو عليه. وعندي هنايا 4 ديال البيضات غادي نعمل فيهم البيض. نغسل هاد البيضات. هيا كيتشو اللي درنا ها هو.
بغيتو ديروه فشي قريعه ولا هكذا في شي زليفه ماشي مشكل. ها هي مايونيزه اللي عملنا. وانا غادي دابا نهرس البيضه، ندير 4 ديال البيضات، نتوما ديروا على حسب الافراد اللي عندكم. ها هي البيضه الاولى، البيضه الثانيه، وكنقص عليهم العافيه وكنغطي عليهم حتى كيطيبوا دوك البيضات. هانتوما حتى الاخر شاهدوا معايا، انا نغطي عليهم. حنا خوتي بعد ما غطينا على المقيله درت لها واحد طريقه د الملحه غير شويه على حسب الذوق ديال كل واحد، على حسب البيض خصو مليحه راكم عارفين. انا غادي نعمل هذايا، عندي هذا ديال مايونيزا كانت خديتها شحال هذه واستعملت فيها من سالات وغسلتها مزيان واستعملت فيها مايونيزا. دابا عاوتاني غنستعمل فيها مايونيزا قدامكم هكا. انا عملت الدواز غادي نهبطها بشويه بشويه باش نبقى محطوطه على المايونيزا في الثلاجه البنيتات. يقدر يبقى معكم 3 ايام حتى 4 ايام كاع ماشي مشكل. صافي وتلوحيه الا بقى اكثر من 4 ايام خصكم تلوحوه. انا داكشي علاش كندير غير القياس باش ما يضيعش. وهذا الحليب راه يقدر تحطه في الثلاجه مده 3 ايام حتى 4 ايام. هانتوما معايا حتى الاخر. هانتوما خواتاتي درت هذاك الشوريسو بحال الصوصيط، تقدروا تعملوا الصوصيط ولا بلاش اللي حبيتو. فيها شويه زيت غادي نشحرها وهنا معكم نقليها مزيان. ها هي المقله ديالنا وجدات. وسمحوا لي الا كان الصوت حيت كاينه بنتي كدير امتحان، سمحوا لي على الصوت. المهم هي المقله ديالي اللي وجدت، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. وإلا عجبتكم هاد المقيله جربوها واكيد غادي تعجبكم، غادي تجي لذيذه لذيذه. انا مجرباها شحال من مره وشحال من مره، وان شاء الله نتمنى تعجبكم. وديروا لايك وشاركوها مع الاهل ديالكم مع الاحباب. وشكرا، نتمنى تعجبكم وكله اقتصاديه وغيبغيها الوليدات والكبار والصغار وكلشي. مع السلامه.